والله يا جماعة غير عندي سؤال، يعني انا نشوفوا في الماتش حنا وجماعه هم حاضرين كاع en général هم ليك، حبيت نعرف واش بيهم l'équipe nationale، est-ce que بيراطاوهم بالكم بيراطيين ولا c'est pas normal؟ Non. Pour le moment دقيقة 63 في l'équipe nationale راهو يلعب غير ادم والناس، هذا ما كان شغل ادم et les gens، هذا ما كان الباقي شغل كاين الناس وادم، هذا لهم ملعب terrain، الباقي معليش نتفائلوا خير. ونقول لك انا الحاجة اللي عجبتني حتى دوكا في الماتش هذيك المراة اللي تهضر زعما كي يخرج joueur ولا كي يدخل joueur ولا اللي تقول لهم زعما والان في هذه الدقيقة خروج اندي ديلور ودخول سليماني، وكذلك في هذه الدقيقة خروج ادم والناس ودخول عموره، والان الحمد لله انا هنا، انا على بالي واش قال انايا من الاخر. هديه اسلام سليماني خو ما طلب منا سماح، ما واحد مليح مليح مليح. هادو صوالحو بالليلي، هوب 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 هوب, هوب. بداو يوليو الخضر. بن طالب You are good man بن طالب، I love you. راك هايل magnifique. ها روكس بن طالب كيفاه؟ بن طالب خو magnifique. ها باباها. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وهذه فيديو كونسونطريو معايا مليح مليح. Bon en direct مليح معاكم d'habitude، راكو على بالكم حنا ولاد الخلوي. كاين هذا خويا وحبيبي الكبير واسمه ياسين وعابد، شاعر كبير غني عن التعريف. بالك كاين ناس des gens تاع دوكا بالك ما على بالهم شكون ولا، نقول لكم هاوليك ال compte تاعو. C'est un très شاعر كبير اللي كتب des grands chanteurs، اللي انا grand fan تاعو، اللي دار un hommage، دار واحد الشعر هكذا hommage وهداه لصاحبو صالح تيغر. صالح تيغر هذا c'est un chanteur شعبي اللي مات الله يرحمه. على كل حال نترحموا عليه ونديروا نسلموا على العائلة تاعو. هاد الشعر سمعوه يرحم والديكم l'équipe، داروا ياسين وعبد، ونسحقكم كاع في les commentaires. نقول لكم حاجة، surtout الناس اللي مضرارين، اللي مقيوسين، اللي عندهم une déception sentimentale، اللي عاشوا قصة حب، اسمعوا هاد الشعر وسمعوا ياسين وعبد كاش يقراه ونترحموا على خونا. وكيما راكم ادخلوا كاع هنايا ودوك نحط لكم الشعر، كومونتيو كاع نلقاكم. صدقوني بالله هذا ياسين وعابد، انا قلت لكم شغل خويا الكبير، والله كل ما نسمعوا يا جماعة غير شغل يداويني. Vrai فنان تاع الصح، شاعر كبير، les anciens كاع يشفاولو الناس. بالك la génération تاع دوكا بالك كاين ناس هكا ما يعرفوش ولا، ونقول لكم عباد كيما هذا اللي لازم ندعموهم، ودخلوا ابونيو عنده وسمعوا واش يقول ورجعوا لي بالخبر. ياسين من هذا المنبر نقول لك نحبك ونموت عليك، وانت خويا الكبير تهلا بزاف في روحك. كيف كيما يجيني الضحك. اليوسين بن حازم L'équipe كيما وعدتكم نهار الاحد ان شاء الله راح يبدا ال régime automatiquement. انا وصاحبي ياسين اللي هو حاضر معايا هنا رانا نديرو في ساندويتش تاع الوداع. من فضلكم ما تربحولناش العيب، كونوا معنا souples parce que راح يبدا ال régime وال sport. خويا ما نقدرش نخليها في قلبي هذيك البنا. سي محمد السلام عليكم. ضربت على راسي ما لقيتوش انا من الاخر. يعني l'équipe nationale راهم يلعبوا الجزائر كاع تشوف هذاك، العالم كاع يشوف هذاك الماتش. الماتش يجوز فيه الجزائر في الارضية، يجوز فيه beIN Sports. وحبيبتنا شوفوا حبيبتنا اللي راهي مور ادم والناس قاعدة في التليفون. شغل كيفاش جاتك في راسك تهضري في التليفون وال match en direct شغل كي مور ادم والناس؟ ما فهمت زعما شغل كان واقف ادم وانت كنتي تهضري مع الناس ولا وزعما في السطاد، زعما نقولوا انت journaliste ولا انت ما على باليش شكون، زعما واش راكي واش وهو الموضوع اللي كتهضريه في التليفون؟ ما على باليش مع صاحبتك ولا هذاك بلي درتي les problèmes. كنت حنا نرقد زعما دخلت بكري للدار، دوك نسي n'imaginer انت واش كنتي تهضري، زعما واش كنتي تهضري دوك في التليفون، واش كنتي تقولي؟ حبيت نعرف. L'arbitre demande ال numéro تاعي، اكتب عندك 05 je rappelle، يعجبني ما كيش يمد les cartons، je rappelle 05. Allô oui رزيقه، راكي تشوفي راني في ستاد يوروني في التلفزيون. اسمعي وقيلا لعبوها لنا، ما بعثولناش اون دي ديلور، بعثونا اون دي شيفلور. هذا جا طلب سماح وزعما قلنا له OK، وقيلا ماشي هو. رزيقه هذاك بلي وقيلا حشاوها لنا في ابراهيمي تانيت. اسمعي ابراهيمي اللي كان عندنا ياك هذاك اللي ما يباسيش كاع، c'est un brun. هباك عطاو لنا واحد اخر. نقول لك حاجه، لعبوها لنا. ابراهيمي الاول خير. انا ابراهيمي الاول تاني كان يعجبني، كنت حنسمي على حومه دالي ابراهيمي، كيما دالي ابراهيم. رزيق، اذا ما على بالكش، ها بالماضي شحال يلبس في صباطو؟ J'ai fait ça 39 ولا غير كيما ال ballerines تاعي، درت ال ballerines تاعي قدامه في stade parce que خلاوني ندور داخل stade normal 39. اسمعي، زغرتي مركز سليماني وقال لهم انا شيكور. ايه، je préfère سليماني من الاخر. اسمعي، je te rappelle دقيقه. Oui.